السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك إن شاء الله. اليوم غادي ندير معكم شكيلات البالون للدراري إن شاء الله. Today I'm gonna make a balloon shape for the kids for the Eid إن شاء الله. I have a balloons. عندي بالونة ناخدها وغادي ندير معكم شكل ديال كليب الأول. I'm going to make shape of the dog first إن شاء الله. كنفخها ونخلي الهواء شوية يطلع. نسد هادي ونحاول نديرها هكا. نبدا نشكل في الكلب. start and make a dog. وديناتو وديما نبقى ندفع الهواء باش ما تفرقش عليا البالونه ديال العميق ديالو زيك. and now the leg رجلو الرجلين يكونوا مع بعض، يعني ما تكونش رجل اكبر من الثانيه. وهنا طلع لنا كلب. Here is a dog. يلا اعمل معاكو شكل طاقية البنات ان شاء الله. هاخد شكلين. انسق الالوان اللي تحبوا. I match all the color for the girls. دايما اخلي الريح تطلع عشان ما تتفرقع عليك في الاخر. خليها على جنب واعمل تاني واحدة. يعني حاجة تسلية للولاد. عشان انا هحط كلهم 3 مع بعض. اخد الاثنين واعمل لهم تويست من هنا. واخلطهم عشان ما يتفتحوش. make twist then turn it and make a braid in the hair. ما بعمل ضفيرة، انا كان ضفرت الشعر
نجي لهنايا وندير ليه نسدو التويست هنايا ونخلف هادو باش ما يتحلوش ليا، وندير نقي هادو كلهم عاوتاني ندير لهم تويست. هاي تقيت الشعر البنات. عيد مبارك. ها هما هادو البالونات اللي درت للدراري اللي غنعطيهم.